إخوان السلام عليكم ورحمة الله. جيت عندكم في هذه الوقيته قبل ما يجي ذاك المغربي قريب يدخل والمروكي خارج. بندير معكم هذا الانترفيو باش الأخبار ما تلحقش المخابرات، لأن غادي نتكلم على شي حاجة مهمة. لأن هذا المروكي هذا بياع، فهمتي، راه خا عزيز عليا ولكن راه حاطينو ليا ما نقدر ندير معاه والو. ودابا انايا تنتكلم معكم تشوفوا فيا لا طربوش لا نضاضر، فهمتي. ونتكلم معكم بالنهار لانني ما خايفش. باش دابا نشوف بغا يتمجى شي واحد بغا انا حالي معليناش. جاتني واحد الرساله من عندك اسمو دابا هذا مابقاش دكتور، دابا هذا ولا لو كرون دكتور. هذا امغار الشلح معليناش. بعدا برا بعدا ما بيهاش اليوم، فهمتي. لأن عاقبين غادي نشدو فيه. أو يا سي أمغار، اسمح لي نشرب معاك شوية القهوة. قال لك تو دابور، قال لي ديك اللعبة ديال بونجور، قال لي بونجور مسيو بالفاطمي، معليش. Tout d'abord, je tiens à m'excuser hier de m'être pris à votre vie privée et d'intimité vos internautes. Voilà, معليش، شكرا مقبولة. Alors, comme je vous l'ai dit, je suis un psychanalyste diplômé مشري ولا مزور معليناش. Et je n'arrête de vous étudier pour arriver à tenir la discussion à une caméra pendant 30 minutes. Seul, et c'est scientifique, votre maison doit être inanimée et votre femme vous botte le cul. Vous l'avez avoué, super. Le budget concrétisé à la réalisation des toilettes publiques est insuffisant. D'après Oui Casablanca, il nous faut le triple pour parler d'un projet d'une telle importance. J'ai cru comprendre que vous abritez un clandestin. Un clandestin marocain dans le bar. C'est très courageux. Si vous passez sur Rabat, شوف مع مونا وشوف مع داك سامي دو برازيل، هما الرباطيين. Si vous passez sur Rabat, je vous débouche une bouteille de Dom Pérignon. Aïe aïe aïe. Et si tu incites une autre fois le mas, une fois le mas, qu'une de ces bouteilles derrière toi finira dans mon cul. Au revoir grand imbécile. الدكتور الحسن اخويا مين انت قلت لي غتعطينا الدوم بيرينيون؟ ها هو الدوم بيرينيون. حنا قلنا لك حنا ممنوع الرشوه. حنا كاينه حاجه وحده هي تدور مع المروك العاقل. هاي الدوم بيرينيون شتي مع بلاتي 73. شتيها معني حنا هادشي بدنا نبينوش هنايا باش ما يضربناش العين. يقول هادو هاد الجمعيه هادي تاخذ دعم من عند شي جهه. حنا بدنا ناخذ دعم من عند شي واحد، فهمتي. ها بولانجا شتيها، ها بولانجا شتيها. هاي سبيسيال كوفي. شتي حنا عندنا كلشي ولكن ما نبغوش نفوحو لان الناس غتضربنا بالعين وغادي يشكوا فينا كيما شكوا في هادوك ديال دوزيام. هادوك ديال دوزيام اسيدي، هادوك ديال دوزيام عرفتي الفساد اللي وقع فيها. عرفتي علاش الفساد وقع؟ لان الحمير بحال داك اسمو ادريس امزازي، لانهم حمير. دابا حنا عندنا المشرع حمار، مع احترامي لك واحترام لك. المشرع عندنا اما الرشوه والتخويض وهذا الفساد اللي وقع دابا غير البرلمان ما قارينش. اي واحد يتهجم عليهم لو كانوا قاريين وتعرفوا غادي هما بكرهم يديروا الخدمه ديالنا حنايا، حنا المؤثرين اليوتيوبرز. ولكن هما ما قارينش. ما كل هما يمشيو يقلبوا على دوزيام اشد ديال بحال دابا جاتني واحد فرنسا واحد البرا مع واحد المراكي ما عرفت سميتو معليش. قال لي بونجور سي حسن
est un grand bravo pour vos vidéos. Un grand bonjour de Casablanca. Exactement, de chaîne deuxième à Ain Seba. La chaîne qui connaît le bordel. Le bordel. Après le départ de Samira Stayel, qui est parti avec un golden handshake. 600 millions دوروا معاها عطاو هذيك جولدن هاندشيك. واش دار شتي هنا فين كاين الفساد مانيش. شكون اللي طبع عليه هذاك الطابع؟ هو ذاك العريشي ذاك الشفار اللي قال لك حقا اختو مرتو صاحبة السلطان. ودابا قال لي حتى مرتو صاحبة اخت السلطان وهو مربي في القصر لانه مات كسيده يتيم وغادي يبقى ينيك فينا حنايا. شتي هذه مانيش. نكملوا الرساله نكملوها. 600 millions en poche pour son départ volontaire. Tous les journalistes chefs de rubrique maintenant travaillent à leur compte. الخطفة. Pas tout, mais la majorité. Comme Nadia elle et un autre journaliste social, le con de Jed. Et le fameux journaliste, le grand voleur Hassan Lou. Jamais ces reportages sont enveloppes. تجيب لك النميمة تدوروا معاه. شوف. Jamais ces reportages sont enveloppes. Bien sûr, en complice avec des rédacteurs en chef pour lui faire passer les sujets dans le journal télévisé. Un seul reportage qui ياخذ فيه between من 2500 حتى 4000 درهم ديال الرشوة presque chaque jour. Donc il faut faire un calcul. ما كاينش المروكي اللي عمليه في الماكينه عمليه الحسابات. حتى انا حافظ التسعود. واحد في واحد جوج واحد هي هذيك واحد في جوج تسعود واحد ثمانية. هادشي اللي حافظ انا. فاهم ديك اللعبه صافي ما نقدش عليه. تيجي داك ديال المخابراتي هو اللي يعمل الحساب مانيش. دابا تياخذوا الرشوه من عندنا بين 2500 حتى 4000 درهم ديال الرشوه presque chaque jour. Donc il faut faire un calcul qui m'a dit. Aussi, Eco News, avec son chef, il m'a dit, il a deux équipes techniques fixes pourquoi fixes? Car ils sont rodés de ramener l'enveloppe pleine de billets à leur chef, Sid el-Mahdi. Et elle refuse si, par expo, il lui change le photographe du reportage. Des reportages sous forme de publicité. عرفتي دابا الصحفيين اذا كنتي مدور مع الكاميرا ماكشي يكون بحال يكون عامل ريبورتاج وتيزومي على بيتزا هات ولا على مطعم السعاده ولا شي. هذه تسمى بيبليسيتي ممنوعه. ولكن حنا اللي هكا فيها غير ولاد القحاب تيسدوا علمك ها هو دار دعايه للحانوت وكنعمل ريبورتاج. زعما كاين في السلك ما حتى عرفت تقول بعدا. Qui doit interdire et avertir deuxième n'est pas là. Bref, un directeur de programme et de production travaillant avec les boîtes de production pour faire sortir des émissions depuis deuxième aux boîtes de production. Soit pour une commission bien grande, soit ce sont des boîtes de leurs femmes. ولا القحابه شي كاتبه بك اللغه الفرنسيه. لي زيميسيون فيلم شفره اخبار في الشفره. المسلسلات ترك باغ اكزومبل. لو ديريكتور ما مسوقش. هذه واحد كتبها ليا يمكن خدام مع دوزيام ما نعرفش مش سوقنا. حنا بعدا عارفين ديك دوزيام فيها الرشوه فيها تخوف كثير مع داك الشيخ اللي تنكح الدريات وما تيشدوش البوليس مانياش. فلهذا دابا حنا كون عندنا واحد هادو دي كوميتي في ديك القبه ديال القلاوي حاشاكم البرلمان. كون عندنا الناس قاريه كون راهي هذوك لي كوميتي نوضوا يبحثوا اشنو هو هاد الاذاعه علاش تاخذ بزاف الفلوس تصرف بزاف الفلوس والبرامج ما فيها والو. ديري داك الشيخه ودوك جوج براج فين كنتي وفين جيتي وديك شكون هي ديك لا القواده لا العروس معليش. لان عندنا هذوك اسمهم الناس هادو اللي يقولوا نتوما الممثلين ديال الشعب. هو ما قاريينش فهمتي ما كاين والو. هو هاد القحاب اي حاجه تتعلق بالشعب تيصوتوا ضدها. الصحه التعليم
الزياده في الاجور كلشي يصوتوا عليه فهمتي. وملي تجي المعيشه ديالهم تلقاهم كلهم تيجي جاي، كاين جاي مريض باش يصوت فلهذا بحال دابا ديك النهار نشوف داك الحمار داك القماز واش تقول لما داك الميجيت فهمتي تيغوت قال لك حنا المؤسسه وصافي باش اي ولد القحبه اللي يجبد اسم الملك فهو ولد القحبه شفار. صاحب جلاله نصره الله، المؤسسات، الاحزاب السياسيه، الصحافه، هذا وهذا. سير يا ولد القحبه على ما تكذب عليا انايا. واش انا كامبو؟ واش بينا فيا كامبو انايا؟ شتي تشرب القهوه قلت لها صافي هذا كامبو. الله يخليني ليكم باش نشوه بكم فهمتي. دابا هادشي اللي واقع. بحال دابا هذاك المحامي اللي بغا حلوه في الرباط، ايوا عنده نص ساعه هو في عين السبع ويمشي يعمل البحث تما ويكتب عليهم وهذا. الملايير تتصرف باسم الاذاعه وفينا هما ما تنشوفوا والو. تنشوفوا اعاده ما عايده. وداك سبيك انجلش داك النصيري داك السمر هذاك اللي عنده كومباني ديال البرودكسيون هذاك ديما مدار مع الاذاعه دايرين لي سابوتاج ما يدوزوش ليه البرامج ديالو في الاذاعه. علاش؟ ادونو واي فهمتي. فلهذا هنايا دوك اللجنات الثقافيه واللجنات التعليميه واللجنات دوك لي كوميتي تيكونوا في البرلمان ما كاينينش، لان العروبي ما يقدرش يدخل الكوميتي لان ما تيفهمش. هو هذوك اللي تيكونوا تيفهموا عندهم شغلهم. كاين اللي عنده كابيني ديال المحاماه، كاين اللي عنده ديال الطب، كاين اللي عنده تيمشي ضيف في الجامعه تيلقي الدروس. ماشي كلشي فولونتي باش يدخل يكون ديك لي كوميتي. دونك ما كاينش مراقبه. الى البرلمان مدحني البرلمان لا استدعاك راه خصك تهضر. البرلمان عنده واحد القوه. الا جايين باش نسقسوك وما جيتيش يقدر يشدك. بحال عندنا هنايا دونك فاكابل ولا البارلمان. الا قال لك جي تقول لي ما خداعني ما عنديش شغل هذا. لا جي يعني البرلمان عنده وقت. فلهذا دابا هادشي علاش يخرجوا لينا هاد البيادق بحال هاد الحمار ديال ادريس العزمي. نقول ليه حمار لانه هو حمار ماشي اللي قلتها. قال لك الاخر مول الكاسكيطه الله يذكره بخير، قال القناوي، قال هذاك اسمه الحانوت، قال هذاك اسمه قالوها كاع دوك اصحاب الشمال وجراده وزاكوره والدار البيضاء وزيدوا فاس والرباط هادو شادين تما. ولد القحبه هذا قال لك فاس قال لك المؤسسات الوزارات الماده سير تقود. اش درتي في فاس؟ يا الشفار؟ اش درتي؟ تاخذ 11 مليون في الجامع كل شهر تاخذها. اجي نريحوا معاكم نتحاسبوا. ما تلعبوا الكارت هنايا نتحاسبوا. انت بعدا كون عندك الشرف ما تاخذش الشهريه ديال وزاره الماليه، لانك دابا انت ماشي في وزاره الماليه. هما غادي يضمنوا لك بلاصتك وغيضمنوا لك التقاعد ديالك، ولكن ناقص عامين ولا 8 سنين اللي انت ما خدامش عاد ترجع تستلف العمل ديالك وتستلف بالصالير ديالك ولا انت تتخلص. ولا تقول لهم انا معايا واش بغينا حنا نجوجوا لك بناتك. سيجوج من خليهم يخرجوا يتقحبنوا. وهذا هو المعقول. ملي تقول لي انت 11 مليون ولا تقول لي هذا وهذه سير تقود سير. والله نتمنى شي واحد ثاني يخرج لنا عاوتاني باش نتلاهاو به. لان دابا هاد الايام تلاهينا مع هذا هذا البيدق هذا. فلهذا الاخوان ما نطولش عليكم لان غير كندايز من هنايا وغادي نرجع من هنايا فهمتي. ووقفت وهذا ايوا حنا هنا ملي بغيت نتكلم على السياسه ما نخليهمش يكونوا حاضرين، لان دابا غنتكلم على الاذاعه. شكون هما اللي مواليها؟ هي وزاره الداخليه، هي اللي تطلق لهم البروباغندا الكذوب. الشيء بغات كلشي كذبه فهمتي. هما الاذاعه مع وزاره الداخليه يطلقوا الكذوب. ودابا حنا تكلمنا اليوم على الرشوه، وهذا ماشي الاول تكلمت عليها. كنتكلم على واحد من عندهم هذا ملي تيعرف هذا وتيعرف هذا ولكن هو داك اللغه يتكلم بها انا عارفها، لان انا راني خدمت مع اي تي ان وخدمت مع البي بي سي وخدمت مع تشانل 4 ملي كنت في الصغر خدمت معاهم. وتلاقيت مع دوك اللي يقولوا حنا نقول انكا دوك المذيعين الكبار اللي تعملوا لي زانتيرفيو مع الوزراء ومع الرؤساء. هكا هذا السي هذا ايوا زعما تنعرفوا نعرفوا كنوقع داك الشيء البلاغين وهادشي هذا وهذا وديك البيبليسيتي من تحت الدف. ايوا هادشي هاد الانسان تيتكلم داكشي وانا فهمتو.
انا فهمتو. ايوا هادي الستايل اللي يبغي يجرب عليها دوروا معاه، او 600 مليون واش كدير، واش دارت، كاين شي حاجه نتفكروها بها. ايوا فلهذا نقول لكم صدق الله العظيم، ما نقول لكم والو. السلام عليكم، ونشوفكم اليوم بالليل. وما تقولوهاش المروكي ولا هذا ذاك السيد رقيب يدخل دابا. خصني نخوي البار فهمتي باش يجي وما يشوفنيش فهمتي. تيدخل تيحط 4 البلاد حداه وتيشربوا من الخمر، عاد يبقى بوحدو بوحدو وتينعس. ايوا تينعس وانا نمشي نقابلو من هادي البار. اي واحد وقف في البار يحسب لي بيره واخا ما ياخذهاش، ما عندهمش حق يوقفوا، يبقاو باركين. حنا نقابلو مليح. شتي راه انا مقابلو مليح. وعندي الصور. شتي الصور هاهي الفوق، هاهي الصور نشوفهم في التلفزيون. الصور شفتوها ما شفتوهاش، ما حسب ما تشوفوهاش نسجلكم.